السلام عليكم. وجبنا لكم كارانتيكا تاع الغرب، سهلة ماهله كيما مداري. بسم الله. جيبي بسينه تاعك ولا récipient اللي تخلطي فيه، حطي غرفيه، عبري بالغرفيه باش تدي المقادير. انا هاد الغرفيه ترفد لي 250، يعني sachet تاع كاران 250 غرام تاع كاران رفدتها لي هاد الغرفيه. انني قابضه عبري بها، انا قابضه العبر مع ال plat نيشان 250 غرام. ها راني قدامكم فرغتها. هاد الغرفيه شحال غادي ندير لها ماء؟ كل غرفيه ولا كل كاس، كل عبر يقابله 3.5 ماء، 3.5 ماء. يعني عبرتي بالكاس ديري 3 كيسان ونص، درتي بالغرفيه ديري 3 غرافيه ونص، دوبليتي الكمية دوبلي الماء. voilà، هذا هو العبر الاساسي. شوف، ما كان لا حليب لا والو، محلات عمرهم ما يخدموا بالحليب، انا ما شفتش محل يخدم بالحليب. c'est logique باللي غادي يخدموا بالحاجة السهلة اللي تدخل دراهم، تكثر لهم الربح. كي يدخل الحليب راه غادي ينقص في ربحه. المهم انا رفدتها من قديم الزمان، من اللي بديت نتعلم كران تعلمتها نديره كرانتيكا وانا نديرها بهذه الطريقة: ثلاثة وحده كران 3.5 ماء، وحده بودرة الكران معاها مغرف ملح مليحة. خلطي وذوقي، ديري صبعك هكا وذوقي، تعرفي الا خاصك شوية ملح زيدي الملح عادي داويها. المهم المعلقة هذه الصغيرة ملح وفوقها انت تزيدي. اش غادي نزيدها؟ نزيدها حبه بيض. انا نزيد بيضة. البيض يساعدك باش دير ديك القشرة من الفوق. voilà، درت البيضة، درنا الملح، الماء، وش خاص؟ كاس تاع لاتاي زيت. هما انا شفتهم يديروا كاس تاع ليموناد في الصني داك الكبير تاع الكوشة الكبيرة، الصني يديروا فيه كاس تاع ليموناد زيت. انا في الصني تاعي ندير كاس تاع لاتاي. وخلطي بال bras mixeur. ما عندكش ال bras خلطي بال fouet. غير هي كي تخلطي بال bras mixeur يدير ديك الرغاوي في الطياب تاعه يجي شباب، ودوك تشوفي الطياب كيش يطيب. خلطي شوية هكا، même pas 3 دقائق 4 دقائق، l'essentiel خلطي مليح تحسيه رغوه، au lieu اللي تخليه يرتاح. كيما تخلطيش مليح خليه يزيد، خليه يرتاح. روني شوية بكري، خلطي الكران تاعك شوية بكري وغطيه وخليه يرتاح، يذوب مليح هذاك الحمص مع الماء ويطلق لك مليح. voilà، خلطناه مليح. انا الكوشة تاعي نمشي نشعلها تحمى. خلي كوشتك تسخن مليح. السر في طياب الكرانتيكا يليق الكوشة تكون سخونة، كوشة يليق تكون سخونة. هنا هاد المرحلة تبغي تزيدي شوية كمون لداخل زيدي شوية كمون، تبغي تخليه تديريه الفوق خليه. voilà، ها هذا هو ال plat تاعي تاع 30 على 20. النار لتحت كي يسخن مليح نقص النار لتحت شوية، نقوي الفوق ونخليه لتحت الفوق، انا نديره الفوق ونخلي له النار فوقه. au même temps احنا باينة كي نقولوا كارانتيكا معها شربات تاع ليمون. جبت zeste تاع ليمون، درت معاه لترا تاع ماء، داك ال zeste تاع ليمون ربيت زوج حبيبه تاع ليمون، زدتها لترا تاع ماء، زدتها كنت عصرت زوج ليمونات. اش غادي نزيدها؟ نزيدها l'extrait تاع الليمون. انا هاد l'extrait جاني orange اكثر منها اصفر. ديري مغرف كبيرة تاع هاد l'extrait. شوفوا راك تشوفوا فيه بلي لونه ماشي ال orange كي شريته. معلقه صغيرة تاع la vanille plutôt قبل، وهذا acide citrique يعني ملح الليمون كما نقولوا، غير شوية متكتروش ملح الليمون هذا ولا acide citrique كله مدلي هو اللي نستعملوه يستعملوا صحاب الشربات، هما ما يستعملوش حتى الليمون في l'acide في الشربات. وهذا ديري مغرف هكا كبيرة، puisque لونها غامق بزاف ماشي ال orange. جا ال citron تاعي جاني ماشي ال orange. voilà، والسكر شوف في الليترا يرفد كاس سكر، شربات تبغي السكر، كاس سكر. انا دايرة عبر كاس مع لتر ما مع زوج ليمونات، هذا هو عبري انا قابضته. واللي تبغي شوية حامض تنقص السكر. في الاول نقص السكر، ديري ما تديريش الكاس نتيا ديري كاس الا قل، ومن بعد قل ربع ولا، وخلطي مليح ومن بعد ذوقي. الا شتيها خاصها سكر زيديها. Voilà، خلطي مليح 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 حتى يذوب كلش. واش غادي تزيدي الحليب. الحليب انتي زيدي على شحال تبغي زوج معالق، زيدي نص كاس حليب، على حساب الذوق. غير ديري حسابك باللي الحليب كي ديريه مع هذا مع ال citron تاعك ما ديريش بكري، كي تقربي تحطي تخدمي به ديري داك شوية حليب، خاطش الحليب كون تخلي ال citron تاعك يفصل الحليب من بعد يفصل لك على ال citron روحه هكا. انا غير من جاني اللون هكا غامق بغيت نزيده شوية حليب، ما نزيدش انا الحليب، ما نبغيش الحليب بزاف فيه، نبغي غير هكاك. ها هني هذا حليب راني دايرة في المعلقة اللي كنت عبرت بها، زدت واحد زوج مغارف حليب ولا ثلاثة، روحي حتى نص كاس normal عادي. Voilà، خلطي وعمري ال citron تاعك وبرديه، ديريه يبرد. انا الماء نبرد الماء في الاول، ندير الماء يبرد في الفريجيدير ومن بعد نصنع به ال citron تاعي. شوفي هذاك من قلت لك يفصل شوية الحليب. كي تبغي تحطيه خلطي مليح كي تسربيه. وها هو كان تاعنا واجد. شوفي شوف ماشي كيما تاع المحلات، حاجة نقية وفي دارك و plat كبير تاكلو وتوكلي تشبعوا وبصحاتكم. انا شندير معاه؟ هريسه، كمون، اكيد الحار، الكمون، ونخدم لهم ال thon. ال thon غير نجيب وحده سردين مع طوماطيش concentrée، ايا وندير لها شوية ما هكا، نخلطها مليح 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 كيما الحوانيت، وحنا حسب هما حسبوا روحهم راهم عند مول كارنتيكا. وصفه سهلة وديريها فطور. انا ما نديرهش عشاء، اغلب الوقت نستعمله فطور، اكثر شيء نستعمله فطور، surtout نهار اللي يكون عندي غسيل وتجفاف وهاد الصباح ménage وكبير، هيا plat كاران ندفعه في الكوشة وحنا تغدينا كاسكروت كاسكروت ما كان مواعين. هيا شوف جا شباب، crémeux ماشي ناشف. هذاك اللي يقديو له النار من تحت بزاف ينشف لهم، الماء نتاعه يتبخر ويجي ناشف شوية، بصح كي تنقصي له لتحت خليه شوية نار بصح ناقصه، وقدي له من الفوق قاوي وعينك عليه. شوفي يطيب في الساع، وحاجه بنينه ونقيه وصحية وتاع دارك موجدتها لوليداتك ومصحتكم. الى اللقاء، مع السلامة.